ما شاء الله تبارك الله، شايفين أجواء المدينة الممطر كيف؟ ما شاء الله النهار كأنه ليل. حبينا ناخذكم في جولة سريعة مع الأجواء الممطرة، فتعالوا نشوف سوا. زي ما انتم شايفين ما شاء الله تبارك الله، أمطار اليوم على منطقة المدينة المنورة وأجزاء من المدينة. زي ما انتم شايفين كيف الشوارع سارت ما شاء الله تبارك الله ممطرة ومليئة بالمياه، والجو ما شاء الله تبارك الله زي ما انتم شايفين. يعني كان واحد يتمنى انه يشوف الاجواء هذه في نعمة ربنا والامطار. سبحان الله، الوقت كأنه دخول ليل مع انه الوقت الساعة 2:30 الظهر. فسبحان الله. الشوارع كلها موية، وصراحة هوا جميل ومنظر مبهج ومريح للنفس. طبعا هذا الشارع شارع شوران الطالع. على اليمين هنا تجينا بندا وإكسترا وساكو. طلوعا إلى امتداد شارع قباء شوران. شايفين منظر السماء عامل كيف؟ جو جميل جدا. لا حرمكم الله من سقي الأمطار وبركة ربنا. أتمنى تكون الجولة هذه أعجبتكم يا رب، الخفيفة الظريفة. ولا تنسونا من اللايك على الفيديو والاشتراك في القناة وشير المقطع لأصحابك ودعم القناة ودعمنا. ونراكم في فيديو قادم إن شاء الله. كونوا بخير. هذا أخوكم فهد من المدينة المنورة.